الله على السي عميد. الله يحفظك اسيدي، بارك الله فيك، بصحتكم، طريق السلامة. تنحس. أتمنى لكم كل التوفيق والنجاح، ونحن على مستوى إقليم تنغير مستعدون دائما لاحتضان مثل هذه المبادرات من أجل تطوير هذا العمل. أتمنى لكم كل التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا سيد الرئيس. أود أن أشكر جمعية تنغير على حفو استقباله بجمعية تنغير بكل مكوناته من أعضاء ومنخرطين، بكل ما قدموه لإخوانهم الحرفيين من حسن استقبال وكرم الضيافة وتوفير الأجواء الملائمة للصف وتوحيد الصف الحرفي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا سي محمد فتحي. كنتمناو لكم يعني مقام طيب مرة أخرى في تنغير، وكنشكر الإخوان ديالنا اللي هما يعني في المستوى الكبير، يعني من خيرة ما أنجب المغرب من الحرفيين من رؤساء الجمعيات. لي الشرف أنني نتعامل معكم، ولي الشرف أنني نكون بينكم. نتمناو لكم الإخوان التوفيق، وحنا يعني غادي نكون إن شاء الله واحد اللحمة واحدة اللي غادي بها غادي تضرب المثل إن شاء الله. وشكرا لكم على الثقة اللي وضعتوها في تنغير، ماشي في شخصي، راه في جمعيات حرفية جديد الرخام. بكم من نجم الشكر. نخليو السي السي محمد البوزيدي الناطق الرسمي ديالنا باش انه يعطي الكلمة ديالو. تفضل السي محمد. السلام عليكم الاخوان ديالنا الحرفيين، تحية لكم، كنحييكم من القلب بعدا على التواجد ديالكم معنا وعلى السفر وعلى الرغبة ديالكم في التغيير باش اننا نغيروا هذه الحالة اللي حنا فيها الاحسن. كنحييكم مرة اخرى، وكونوا على يقين بان المسالة ديال الادارية اننا حنا كنمثلوا هذا الاتحاد، راه تقريبا واحد التكليف ماشي ساهل، والله ما ساهل، لان اللي غنحس انا ما غنعطيش والله ما نزيد نهار، انما راه على يقين وحنا راه مجندين باش وراء رئيس وراء افكار باش نحتو ندخلوا دماء جديدة في هذه الجمعية، يطوروا شوية، نخرجوا من هذيك كما كنقولوا هذيك النظرة القديمة وهذيك النمطية القديمة ديال حنا حرفي مكون، ماشي حرفيا، ماشي فيه لا ثقافيا بينا شي. راه حنا المشكل ديالنا غير الاخوان ديالنا هنا، الا سولتي غيقول لك نوحدوا الثمن، راه ماشي توحيد الثمن ما عمره غيكون الحل. راه الحل هو كيفاش غتوصل النتيجة ديالك، التواصل مع الناس، كيفاش غتسوق الحرفة ديالك، هذا هو المشكل. الا غيكون تكوينات كيكونوا فيما هو تكويني، تحفيزات والمسائل، اما الحرفة راه كاينه جميع الناس، بينا حنا الناس اللي غيكونوا مكونين فكريا يوصلوا هذه الحرفة، يوصلوا هذه الحرفة ديالنا، يسوقوها بواحد الوجه اللي كتستحق، لا في الهيئة ديالهم، لا في الافكار ديالهم، لا في وسائل الاقناع، لا بزاف د الحوايج. اذا كنشكركم جميع، وكنتمنى من الله ان يعيننا ويوفقنا باش نكونوا عند حسن الظن ديالكم. وكنتمنى السلام عليكم.